حنا ما عندنا ما نعملوا، عندنا الله، ما عندنا حتى واحد. هذا القانون واخا تمشي للمحكمه الاداريه واخا تمشي للمحكمه التجاريه واخا تمشي للمحكمه العاديه ما تربحش، لان هناك ثغرات في القانون. وهذا خطاب موجه للمشرعين اللي حاضرين معنا اليوم هنا، المشرعين انهم في لجنه الاتصال وبرلماني المنطقه عضو في لجنه الاتصال في مجلس النواب يطرح هذا المشكل. هذا هو المشكل، وسبق لي تعاملت معاه وعطيت له الدوسي ديالي، قلت له يدافع عليه ويقراه. راه ثغره كتحطم بها اسر وكيهبط بها المستوى ديال الاعلام العمومي، وما عمل مجهود وما دار والو في الاخر. الا ما فهموش يحلوا على خبراء، على قانونيين اللي هما كاباب باش يسمح فيه. هذه دعوه لكل المشرعين والبرلمانيين المنطقه وكل الفعاليات كلهم دون استثناء انهم يتدخلوا في الطرق ديالهم ويفحصوا هذه الملفات ويشوفوا هذا الكونترا الى اي قانون تنتمي. هما مشرعين ما صدقوش عليها، القوانين اللي صدقوا عليها هما وعملوهم هما ما كتخضع لهمش هذه الوثيقه. هذه بدعه. أكتفي بهذا الكلام يعني، وأقول شكرا لكل مكونات الرأي العام من رجالة ونساء الهيئات الحقوقية والنقابية والسياسية والمدنية والجمعوية وكل الفعاليات، المبدعين شباب كل اللي حاضرين معايا اليوم وقايمين معايا واحد واجب كبير. كنشكر لهم هذا جزيل الشكر، كنشكر لهم هذا، وسيظل تاجا على رأسي وسيظل راسخا في مسيرتي، وسنحاول معا. وأنا أؤكد أنني مواصل الاعتصام المفتوح، أقول أواصل وأتخذ كافة الأشكال وألتزم بها، كافة الأشكال السلمية والحضارية بما فيها إضراب عن الطعام، إلى ما نفكش، إلى أن تحل قتلوهم عدموهم ولاد الشعب يخلفوهم، قتلوهم عدموهم ولاد الشعب يخلفوهم، وقتلوهم عدموهم ولاد الشعب يخلفوهم، قتلوهم عدموهم ولاد الشعب يخلفوهم. أنا صحفي، حساب ديالي البنكي ما دخلوه حتى درهم من غير المداخل اللي دخلت لي من الشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة، ولكل أن يتأكد من هذا. على أي اليوم أنا مواصل إضرابي كتفك هذه القضية، وماشي غير بوحدي، كاين إخوان اللي معايا اللي كيجيو كيقولوا لي اليوم بشكل مخبعين يقدروا حتى يوقفوا معايا في الباب ديال المؤسسة لأنهم مهددون بالطار. حنا حتى هو الأمل ديالنا، وحنا عوالين عليك وعوالين على هذه الجماهير، هذه الضمائر الحية اللي متبنية الملف ديالك. عندهم أسر، شباب طموح يعمل، لكن في ظل إدارة أقل ما يمكن أن يقال عنها أنها إدارة منحطة. وكلنا العسوسي، كلنا العسوسي، وكلنا العسوسي، كلنا العسوسي، كلنا العسوسي، وكلنا العسوسي، كلنا العسوسي. على أي أنا مواصل هنا، وأي تبعات غتلحقني جراء مواقفي أحملها بشكل مباشر للسيدة خديجة الدخالي مديرة إذاعة الأخبار. أنا مواصل اعتصامي بشكل حضاري سلمي، فقط أطالب كل الناس، الدولة اللي كيتخلصوا واللي ما كيتخلصوش أيضا، اللي عندهم مسؤولية أنهم ينظروا في هذه القضية نظر في الصورة والحكمة. كل أمل، ما كنكذب حد، ما كنتهم حد، ولكن التماطل ل7 أشهر هذا فظيع جدا، هذا فظيع جدا. وفي الأخير يعني كنذكركم بأن الأشكال الإدارية متواصلة إلى جانب الاعتصام. كنشكر كل اللي تفاعلوا على صفحات مواقع التواصل الاجتماعي وأيضا المواقع. فقط أود أن أذكر يعني بمحطة نضالية أخرى، أدعوكم لمواصلة هذا الشكل يعني أو الأشكال النضالية الأخرى حتى تحقيق هذا المطلب اللي هو مطلب مشروع عادل إنساني ومقبول. وشكرا للجميع. صافي فيديو. تحية للحضور الكريم، تحية جميع الفعاليات المدنية السياسية والحقوقية والنقابية التي أبت إلا أن تحضر في هذه الوقفة
تضامنيه مع الصحفي حميد العزوزي باسم الاخوان وفي لجنه الدعم التي اجتمعت يوم الاحد بمقر الاتحاد المغربي للشغل اصدرت بيانا في هذا الاطار. بيان لجنه الدعم الصحفي عبد الحميد العزوزي بتاريخ 20 يوليو 2014 على اثر التطورات الخطيره التي عرفتها قضيه الصحفي عبد الحميد العزوزي. اجتمعت لجنه الدعم بتاريخ 21/7/2014 على الساعه 10:30 بمقر الاتحاد المغربي للشغل بتطوان. وبعد تداول اعضاء اللجنه لمستجدات قضيه العزوزي واستعراض كافه الاشكال النضاليه التي سبق الاقدام عليها طيله الاشهر السته الماضيه، ومنها عده محاولات للقاء مديريه اذاعه تطوان الجهويه المتسببه في طرد الصحفي عبد الحميد العزوزي لتنهيه عن الاستمرار في موقفها دون جدوى، وانطلاقا من الصدى الذي حقق اعتصام الصحفي عبد الحميد العزوزي امام مبنى الاذاعه الذي انطلق بتاريخ 17/7/2014 بشكل مفتوح. تمت دراسه الاشكال النضاليه القادمه لتوسيع قاعده التضامن من هيئات سياسيه ومدنيه ونقابيه وتقويه صف التضامن وتطوير شكل الاعتصام وتوسيع النطاق من المحلي الى الاقليمي الى الوطني والدولي. وقد خلصت لجنه الدعم الصحفي عبد الحميد العزوزي في اجتماعها الى ما يلي: اولا، تنظيم وقفه احتجاجيه اليوم الاربعاء 23/7/2014 على الساعه 5 مساء امام مبنى الاذاعه وهي اللي دارت اليوم. تنظيم فطور جماعي، مناشده من الجميع، تنظيم فطور جماعي يوم الجمعه 25/7/2014 بمكان اعتصام الصحفي العزوزي امام مبنى الاذاعه، بمعنى لنا اللقاء يوم الجمعه ساعه الفطار. ثالثا، توقيع مراسلات وعرائض من قبل الاحزاب السياسيه والمنظمات النقابيه والحقوقيه والمدنيه بتطوان، وتوجيه الى وزير الاتصال ورئيس المدير العام للشركه الوطنيه للاذاعه والتلفزه ومدير الاذاعه الوطنيه وبرلمانيي المنطقه سميوا يتحملوا مسؤوليتهم تحميل الجهات المعنيه مسؤوليه تفاقم المشكل واستعداد اللجنه خوض كافه الاشكال النضاليه المشروعه الى حين تمكين الصحفي العزوزي من عمله بشكل قانوني. خامسا، اعتبار الطرد الذي نفذته مديريه اذاعه تطوان الجهويه في حق الصحفي العزوزي هو طرد تعسفي انتقامي بعد 6 سنوات من التفاني في عمله بشروط وظروف غير مهنيه على لجنه الدعم الصحفي عبد الحميد العزوزي. ونعلن عن انتهاء الوقفه ولنا لقاء يوم الجمعه امام المبنى. وشكرا للجميع. المديره ارحل مدير